أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود، فللذين كفروا في تكذيب. وليس له من دونه أولياء.
صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون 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 وقالوا لجنودهم لم شهدتم علينا لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله أنطقنا الله أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو أغلقهم أول مرة وإليه ترجعون بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا أعيذك بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما يعرج فيها ومن شر طارق الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا الله يشفيكم والله يجيركم والله يجبركم والله يعيذكم والله يعصمكم والله يحفظكم والله يرعاكم بسم الله يرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأمر بسم الله يرقيكم من الأمراض والأوهام من نزغات الشياطين ومن الأسقام من الكوابيس ومن مزعجات الأحلام بسم الله يرقيكم من كل داء يؤذيكم من كل بلاء يؤذيكم من كل شر وشقاء يشقيكم من كل نفس أو عين حاسد بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله
يعصمكم والله يحفظكم. بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يجيركم والله يشفوكم والله يعيذكم والله يعصمكم والله يحفظكم والله يرعاكم. بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله بسم الله تبطل كل عين حرارتها تراكمت في الأرحام تبطل كل عين حرارتها تراكمت في الأرحام تبطل كل عين حرارتها تراكمت في الأرحام تبطل كل عين تبطل كل عين حرارتها تراكمت في الأرحام تبطل كل عين حرارتها تراكمت في الأرحام تبطل كل عين تبطل كل عين تراكمت في الأرحام تبطل كل عين تراكمت في الأرحام تبطل كل عين تراكمت في الأرحام تبطل كل عين تخرج كل عين تبطل كل عين تكفر كل عين تخرج كل عين تبطل كل عين تطفأ كل عين تخرج كل عين. اللهم أزل أذاها وضررها وضرها وغدرها وسمها وشرها. اللهم أخرج حرها وأبرد حرها وأطفئ حرها وأزل أذاها وضررها وضرها وشرها. اللهم أخرج حر الأعين والحسد اللهم باطل حر الأعين والحسد اللهم أطفئ حر الأعين والحسد اللهم باطل حر الأعين والحسد اللهم أزل أذى وضرر وضر الأعين والحسد اللهم أطفئ حرها اللهم أبرد حرها اللهم أزل أذاها وضررها وضرها وغدرها وسمها وشرها. بسم الله الواحد الأحد تخرج حرارة العين والحسد تبطل حرارة العين والحسد تراكمت في الرحم تراكمت في الرحم تراكمت في الرحم تخرج كل عين تراكمت في الرحم تبطل كل عين تراكمت في الرحم تطفأ كل عين تراكمت في الرحم تخرج كل عين تراكمت في الرحم تبطل كل عين تراكمت في الرحم. اللهم أخرج حر كل عين تراكمت في الرحم اللهم أبطل حر كل عين تراكمت في الرحم اللهم أخرج حر كل عين تراكمت في الرحم تخرج كل عين في الرحم تراكمت تخرج كل عين في الرحم تعاظمت تخرج كل عين في الرحم تخرج كل عين في الرحم تبطل كل عين في الرحم تطفأ كل عين في الرحم. اللهم أخرج حرها اللهم أبرد حرها اللهم أطفئ حرها اللهم أزل أذاها وضررها وشرها. بسم الله الواحد الأحد
تخرج كل عين وحسد، تبطل كل عين وحسد، تطفأ كل عين وحسد، تزول كل عين وحسد، تخدمها حية أفعى حية، تحرسها حية أفعى حية، تخدمها حية أفعى حية أفعى حية، تخدمها حية جنية حية، تحرسها حية أفعى حية، تخدمها حية أفعى حية، تحرسها حية تخدمها حية أفعى حية، تحرسها حية جنية حية، تحرسها حية أفعى حية، تحرسها حية أفعى حية، تخدمها حية تحرسها حية أفعى حية، تحرسها حية أفعى حية، تخدمها حية عليها حية، خدمت الأعين والحسد، اشتغلت بالأعين والحسد، تقوت بالأعين والحسد في الأرحام في الأرحام، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تخرج كل عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تخرج كل عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تخرج كل عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تخرج كل عين في الرحم، تبطل كل عين في الرحم، تطفأ كل عين في الرحم، تخرج كل عين في الرحم، تزول كل عين في الرحم، تبطل كل عين في الرحم، تخرج كل عين في الرحم، تبطل كل عين في الرحم، تخرج كل عين في الرحم، اللهم أخرج حر كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أبطل كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أخرج كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أبطل كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أخرج كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أبطل كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أخرج كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أبطل كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أخرج كل عين في الرحم تراكمت، اللهم أبطل كل عين في الرحم تراكمت، عين في الرحم تراكمت، عين في الرحم تراكمت، عين في الرحم، عين في الرحم، عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، بسم الله تبطل كل عين في الرحم، اللهم أخرج حرها، اللهم أبرد حرها، اللهم أزل أذاها وضررها وشرها، اللهم أطفئ حرها، اللهم أبرد حرها، اللهم أزل أذاها وضررها وشرها، اللهم أطفئ حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها، اللهم أخرج حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وضرها وشرها، بسم الله تبطل كل عين، بسم الله تبطل كل عين تراكمت،
تعاظمت تضاخمت. بسم الله تبطر كل عين، بسم الله تخرج كل عين، بسم الله تبطر كل عين. حارة حارة، اللهم اطفئ حرها، اللهم ابعد حرها، اللهم ازل اذاها وضررها وضرها وشرها، اللهم اخرج حرها وابعد حرها واطفئ حرها وازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اخرج عين الانس والجان، اللهم ابعد عين الانس والجان، اللهم اطفئ عين الانس والجان، اللهم ابطل عين الانس والجان، اللهم اخرج عين الانس والجان، اللهم ازل اذى وضرر وضر اعين الانس والجان، اللهم اخرج عين الانس والجان، ابطل عين الانس والجان، اطفئ عين الانس والجان، اخرج عين الانس والجان. بسم الله بسم الله بسم الله الواحد الاحد. تخرج حرارة العين والحسد، تبطل حرارة العين والحسد، تطفأ حرارة العين والحسد، عليها خدام. تخرج حرارة العين والحسد، عليها خدام، تبطل حرارة العين والحسد، عليها خدام، تبطل حرارة العين والحسد، تطفأ حرارة العين والحسد، تزول حرارة العين والحسد، اللهم اخرج حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم اطفئ حرها وازل اذاها وضررها وضرها وشرها. تخرج كل الاعين الغادرة، تخرج كل الاعين الفاجرة، تخرج كل الاعين الفاسقة من الاقارب والقريبات، من الاقارب والقريبات، من الاقارب والقريبات، من الاقارب والقريبات، من الاقارب والقريبات. تخرج كل الاعين القوية، تخرج كل الاعين الحارة اعين، اللهم اخرج حرها اعين، اللهم ابرد حرها اعين. بسم الله تحل كل عقدة في الارحام، بسم الله تفك كل عقدة في الارحام، بسم الله تدمر كل عقدة في الارحام علينا افعى، تفك كل عقدة في الارحام علينا افعى. كما كنت تريدين الاختباء في البادئ، كما كنت تعملين بكد وتعب وجهد في بادئ البدء على الاختباء والاستخفاء والتواري وعدم الظهور، وقد جلاك الله تبارك وتعالى وفضح سرك رغم الجهود المبذولة منك حتى لا تظهري وتتجلي، ها قد فضح الله سرك، ها قد صرعتي، ها قد تجليتي، ها قد ظهرت معظم نقاط ضعفك، والحمد لله رب العالمين، ومعدت تقوين على الاختباء حصص الرقية، مع العلم أنها في بداية زيارتها لي كانت تشكو حتى في مرضها، وكانت لربما محيطها يشكو في مرضها، كانت لا تسرع لا تتحرك، قلت لها اصبري، فلما صبرت وفقها الله سبحانه وتعالى وصرعت وظهرت حقيقة وجودكم في جسدها، يعني التعطيلات التي تعاني منها والآلام والمعاناة التي تعاني منها بفعل فاعل أنا وجزء منها هو أنت أيتها الحية الأثعى الظالمة الحاسدة. وأنا أقدم لك يد العون، لأنك ما وصلنا لما وصلت إليه الآن من تعب وألم وعذاب وعدم قدرة على
أصبح وضوح إصابتها واضح، وحقيقة وجودك لا تستطيع أن تخفيها ولا تستطيع أن تخفيها ولا يستطيع المحيط أن يخفيها. أنت موجودة، أنت مصروعة، أنت متألمة، أنت معذبة. لا تقولي على الاختباء. كما وصلنا إلى الذي وصلنا إليه الآن سيوفقنا الله يقينا ولا محالة ولا شك. في الأسوأ، في الأدهى والأمر، وأخشى عليك عذابا أليما، أخشى عليك ألما أعظم من الذي أنت الآن فيه. أدعوك إلى الحوار، إلى البحث عن الحل، إلى البحث عن الطريق السليم الذي ينجيك من هذا العذاب الأليم. أقدم لك يد العون والمساعدة. قبلت تبارك الله هذا ما نريد. أبيت أنت الخاسرة في الآخرة. والرأي لك، بغيت تكمل الطريق يا لن تيأس. أنا لا أرى لأنها ستيأس أو ستتعب، وأنت تعلمين هذا جيد. لما صرعت زادها الأمر أملا، زادها الأمر صبرا. الوضع سيء والحل بين يدي الله ثم بين يديك. نقدم لك يد المساعدة ونكف عن تعذيبك، ويكف كل الألم الموجود. يد المساعدة، سؤال جواب. إذا أجبتي لا أؤذيك، لا أعذبك، ويتوقف كل الألم. قدم لك يد المساعدة، كل هذا خير، أفضل من الحل الذي وصلت إليه. بسم الله تحل كل عقدة عقدتها أفعى حية في رحمها، تحل أكبر عقدة في الأرحام، ويدمر كل حصن في الأرحام، وتبطل كل عين حرارتها وأخلاقها استقرت في الأرحام. عليها أفعى حية، تخدمها أفعى حية، تحرسها أفعى حية، صنعتها أفعى حية، عليها أفعى حية، جنية حية، تسمع وترى حية، سوداء حية، ظالمة حية، حية حية حية، سكنت الأرحام، حية عمرت الأرحام، حية استخفت في الأرحام، حية توارت في الأرحام، حية على الأرحام، على الأرحام، حية. الله أكبر من كل حية، الله أكبر من كل أفعى حية، الله أكبر من كل حاسدة، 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 في الدين حاسدة، في الزواج حاسدة، في الأبناء حاسدة، حية حاسدة، جددت العقد، عقد، عقد، في البطن عقد، عقد، في الأرحام عقد، عقد، بعين وحسد وارتها في البطن ولمعاء خبتها في البطن ولمعاء، تخرج حرارة العين والحسد من البرحان، تخرج حرارة العين والحسد من الأرحام، تخرج حرارة العين والحسد من الأرحام، من الأرحام، من الأرحام، تخرج حرارة العين والحسد من الأرحام، تبطل حرارة العين والحسد، تخرج، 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 تخرج حرارة العين والحسد من الأرحام، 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 تخرج كل عين تراكمت في الأرحام، تبطل كل عين تراكمت في الأرحام، تخرج كل عين تراكمت في الأرحام، تعظمت في الأرحام، اندست في الأرحام، في الأرحام، في الأرحام، في الأرحام، تخرج كل عين في الأرحام، تخرج كل عين تراكمت في الأرحام، تبطل كل عين في الأرحام، تخرج كل عين من الأرحام، تبطل كل عين من الأرحام، تطفأ كل عين استقرت في الأرحام، تبطل كل عين من الأرحام، تخرج كل عين من الأرحام، تبطل كل عين من الأرحام، تطفأ كل عين من الأرحام، تخرج كل عين من الأرحام. اللهم اطل حر كل عين من الأرحام، اللهم اطفئ حر كل عين من الأرحام، اللهم اخرج حر كل عين من الأرحام، تبطل كل عين في الأرحام، حارة تراكمت في الأرحام، قوية تراكمت في الأرحام، تخرج كل عين في الأرحام، عظيمة في الأرحام،
قديمة في الأرحام وهوية في الأرحام تراكمت في الأرحام عين على الأرحام قدامها في الأرحام عليها أفعى حية عليها ثعبان حية عليها جنية حية تخدم العين والحسد تقوت بالعين والحسد اشتغلت بالعين والحسد تقوت بالعين والحسد اشتغلت بالعين والحسد خادمت العين والحسد اشتغلت بالعين والحسد تقوت بالعين والحسد قادمة للعين والحسد تقوت بالعين والحسد تقوت بالعين والحسد اشتغلت بالعين والحسد تقوت بالعين والحسد اشتغلت بالعين والحسد تقوت بالعين والحسد خدمت العين والحسد اللهم أبق الحرها اللهم أبق الحرها اللهم أبق الحرها اللهم أخرج حرها بسم الله تحل كل عقدة بسم الله تفك كل عقدة بسم الله تدمر كل عقدة بسم الله تدمر كل عقدة بسم الله تفك كل عقدة بسم الله تحل كل عقدة بسم الله تكسر كل عقدة بسم الله تدمر كل عقدة بسم الله تفك كل عقدة بسم الله تكسر كل عقدة بسم الله تدمر كل عقدة بسم الله تحل كل عقدة بسم الله تفك كل عقدة تحل كل عقدة تدمر كل عقدة تفك كل عقدة تحل كل عقدة تفك كل عقدة تكسر كل عقدة تدمر كل عقدة تفك العقد كلها في الأرحام تحل العقد كلها في الأرحام تدمر العقد كلها في الأرحام تفك العقد كلها في الأرحام تحطم العقد كلها في الأرحام تنسف العقد كلها في الأرحام تحل العقد كلها في الأرحام تنسف العقد كلها في الأرحام اللهم فجر كل العقد في الأرحام اللهم دم كل العقد في الأرحام اللهم حطم كل العقد في الأرحام اللهم فجر كل العقد في الأرحام اللهم اكسر كل العقد في الأرحام اللهم دك كل العقد في الأرحام تفجر كل العقد تدمر كل العقد تكسر كل العقد بسم الله تحل كل العقد تفك كل العقد تدمر كل العقد تكسر كل العقد تفك كل العقد تكسر كل العقد اللهم حطم كل عقدة عقدتها حية اللهم فجر كل عقدة عقدتها حية اللهم دمر كل عقدة عقدتها حية اللهم دمر كل عقدة اللهم دمر كل عقدة اللهم دمر كل عقدة اللهم فجر كل عقدة اللهم حطم كل عقدة واكسر كل عقدة دك كل عقدة بسم الله تحل العقد كلها تفك العقد كلها تدمر العقد كلها تكسر العقد كلها تحطم العقد كلها تنسف العقد كلها تحطم العقد كلها تدمر العقد كلها تفك العقد كلها تحطم العقد كلها تكسر العقد كلها تدمر العقد كلها تفجر العقد كلها تكسر العقد كلها اللهم دمر عقدها اللهم فجر عقدها اللهم دمر عقدها اللهم حطم عقدها اللهم فجر عقدها وحطم عقدها وحطم عقدها اللهم فجر عقدها اللهم دمر عقدها اللهم دمر عقدها اللهم دمر عقدها اللهم اكسر عقدها
اللهم دمر عقدا، اللهم دمر عقدا، اللهم حطم عقدا، اللهم دمر عقدا، اللهم فجر عقدا وحطم عقدا ودك عقدا، اللهم دمر عقدا، اللهم فجر عقدا، اللهم دمر عقدا، اللهم ذك عقدها وفجر عقدها ودمر عقدها، تحل كل العقد في الأرحام، تدمر كل العقد في الأرحام، تفجر كل العقد في الأرحام، تحل كل العقد في الأرحام، اللهم فجر عقد الحياة ودمر عقد الحياة وحطم عقد الحياة واكسر عقد الحياة وانسف عقد الحياة، تفجر عقد الحياة تدمر عقد الحياة في الأرحام، اللهم اكسر كل حصن استخفت خلفه في الأرحام، اللهم دمر كل حصن في الأرحام، دست خلفه ثعبان أفعى حية، دست خلفه أفعى حية، استخفت خلفه أفعى حية، بسم الله يدمر كل حصن في الرحم، يفجر كل حصن في الرحم، يحطم كل حصن في الرحم، يكسر كل حصن في الرحم، يدك كل حصن في الرحم، يفجر كل حصن في الرحم، يحطم كل حصن في الرحم، بسم الله يدمر كل حصن في الرحم، يكسر كل حصن في الرحم، اللهم دمر حصون الأرحام، اللهم فجر حصون الأرحام، اللهم اكسر حصون الأرحام، اللهم حطم حصون الأرحام، اللهم انسف حصون الأرحام، اللهم فجر حصون الأرحام، تدمر حصون الأرحام، تكسر حصون الأرحام، تفجر حصون الأرحام، تحطم حصون الأرحام، تكسر حصون الأرحام، تفجر حصون الأرحام، تحطم حصون الأرحام، تكسر حصون الأرحام، تدمر حصون الأرحام، تفجر حصون الأرحام، تكسر حصون الأرحام، تفجر حصون الأرحام، تحطم حصون الأرحام، تكسر حصون الأرحام، اللهم فجر أثرها ودمر أثرها وحطم أثرها واكسر أثرها، لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، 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 لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، أو من وراء جدر، أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، بسم الله، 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 بسم الله العظيم الكريم، بسم الله العظيم الكريم، يدمر كل حصن عظيم، يفجر كل حصن عظيم، يحطم كل حصن عظيم، يكسر كل حصن عظيم، يدمر كل حصن عظيم، يدمر كل حصن عظيم، يفجر كل حصن عظيم، يكسر كل حصن عظيم، على كل حية في الرحم، على كل أفعى في الرحم، على كل ثعبان في الرحم، على كل جنية جنية، على كل جنية عقدت العقد في رحمها، ربطت العقد في رحمها، للربط والثقاف، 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 تحل كل عقدة للربط والثقاف، تفك كل عقدة للربط والثقاف، تنسف كل عقدة للربط والثقاف، تفك كل عقدة للربط والثقاف، تدمر كل عقدة للربط والثقاف، تفجر كل عقدة للربط والثقاف، تحل كل عقدة للربط والثقاف، تنسف كل عقدة للربط والثقاف، تفك كل عقدة للربط والثقاف،
تدمر كل عقدة للرب والثقاف، تفك كل عقدة للرب والثقاف، تفك كل عقدة للرب والثقاف، تدمر كل عقدة للرب والثقاف، تحل كل عقدة في الرحم للرب والثقاف في الرحم، تفجر كل عقدة في الرحم للرب والثقاف في الرحم، تفك كل عقدة في الرحم للرب والثقاف في الرحم، عقدت في الرحم، ربطت في الرحم، معقودة في الرحم، اللهم فك عقد الأرحام، اللهم احرق كل ثعبان من الأفاق، حيا حيا حيا، سكنة الرحم، بسم الله تكسر الحصول في الرحم، بسم الله تدمر الحصول في الرحم، بسم الله تفجر الحصول في الرحم، بسم الله تحطم الحصول في الرحم، بسم الله تكسر الحصون في الرحم، تدمر الحصون في الرحم، حصون الحية، حصون الحية، حصون الحية، حية حية، حصون الحية، حية، حصون الحية، حية، حصون الحية، تدمر حصون الحية، تفجر حصون الحية، تكسر حصون الحية، تحطم حصون الحية، تكسر حصون الحية، تدمر حصون الحية، تفجر حصون الحية، تكسر حصون الحية، تحطم حصون الحية، تدمر حصون الحية، تفجر حصون الحية، تكسر حصون الحية، تدمر حصون الحية، تحطم حصون الحية، تفجر حصون الحية، تدمر حصون الحية، تكسر حصون الحية، تحطم حصون الحية، تدمر حصون الحية، بسم الله بسم الله، كل الحصون يا رب العالمين، اللهم فجر كل الحصون يا رب العالمين، اللهم اكسر كل الحصون يا رب العالمين، اللهم حطم كل الحصون، كل حصن عظيم صنعته حيا بأمر الله، يدمر كل حصن عظيم عليه حيا، بسم الله بسم الله العظيم الكريم، بسم الله العظيم الكريم، يدمر كل حصن عظيم، يفجر كل حصن عظيم، حطم كل حصن عظيم، بسم الله يدمر كل حصن عظيم، يفجر كل حصن عظيم، يكسر كل حصن عظيم، اللهم دمر أثره، اللهم فجر أثره، اللهم حطم أثره، اللهم دك أثره، اللهم فجر أثره، اللهم حطم أثره، اللهم اكسر أثره، اللهم لا تبقي له أثرا، اللهم لا تبقي له أثرا، اللهم دمر كل حصونهم يا رب العالمين، وفجر كل حصونهم، وانسف كل عقدهم، كل العقد تدمر، كل العقد تحط، كل العقد تحطم، كل العقد تكسر، كل العقد تفك، كل العقد في الرحم في الرحم في رحمها، تحل كل عقدة كبيرة في رحمها، تفجر كل عقدة عظيمة في رحمها، تنسف كل عقدة قوية في رحمها، تحط كل عقدة قوية في رحمها، تكسر كل عقدة قوية في رحمها، تحطم كل عقدة قوية في رحمها، تفجر كل عقدة قوية في رحمها، تحطم كل عقدة قوية في رحمها، تكسر كل عقدة قوية في رحمها، تدمر كل عقدة قوية في رحمها، تحطم كل عقدة قوية في رحمها، تفجر كل عقدة قوية في رحمها، تكسر كل عقدة قوية في رحمها، تدمر كل عقدة قوية في رحمها، تحطم كل عقدة قوية في رحمها، بسم الله تدمر العقد كلها، تفجر العقد كلها، تحطم العقد كلها أعظمها وأقدمها، اللهم احرق كل حية تخدمها، اللهم احرق كل حية وقطعها إربا إربا جزءا جزءا طرفا طرفا، تحرق كل حية، تقطع كل حية، تحرق كل حية، اللهم قطع جلدها، اللهم قطعها إربا إربا، اللهم قطعها جزءا جزءا، اللهم قطعها طرفا طرفا، اللهم احرق جلدها، اللهم احرق جلدها، كل حية نفعة، كل أفعى، كل أفعى، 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 أفعى حاسدة، في الجمال حاسدة، في الرزق حاسدة، في الزواج حاسدة، في الصحة حاسدة، أفعى حاسدة، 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 في الدين، في الدين، في الدين، في الجمال والدين، في الزواج والدين، في الأبناء والدين، في الذرية والدين، على المحبة بين الأزواج والدين، أفعى حاسدة، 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 ظالمة حاسدة، تسمع وترى حاسدة، تحسدها سكنت الرحم، عمرت الرحم، ربطت الرحم والعورات، عقدت الرحم والعورات، للثقاف، للثقاف، لنفور من الزوج والثقاف، بسم الله تحرق كل حية من العورات، عمرت الأرحام والعورات، تحرق كل أفعى من العورات، من الأرحام والعورات، تحرق، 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 كلما نضيل جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب،
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب بسطت لك يدي لأساعدك فكان الجواب والسكوت فنقول كما وصلنا بادئا ببدء أن سرعتي بعد مدة طويلة وعوام كثير من الاختباء سنصل إلى ما هو أسوأ من ذلك بأمر الله جل وعلا وأنا وأنت تذكر ما قلته لك سأوقفك على هذا الكلام وأنت في أسوأ من السوء الذي وصلت إليه الآن وأنت في أشد وأدهى وأمر العذاب ولا تنسي لنا لقاء في الحصة الجماعية غدا وما أدراكم الحصة الجماعية وإن شاء الله بإذن الله عز وجل أرى فيك السوء أرى فيك الضر أرى فيك الألم أرى فيك الصرخة والعويلة والوجع بأمر الله تبارك وتعالى الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم على عباده الذين اصطفى ومن تبع نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وكفى اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لك الحمد في الفقر وفي الغنى ولك الحمد في المرض وفي الصحة لك الحمد في كل حال وحين ولك الحمد في كل وقت وحين ولك الحمد رب السماوات السبع والأرضين إله الأولين والآخرين ناصر المظلومين والمستضعفين اشف يا رب مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا يا رب العالمين أنزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب ترفع بها البلاء تنزل معها رحمتك والشفاء وتشفي بها الأدواء شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي داء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما أعلي اللهم رب راية الحق والدين وانصر الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين ودمر اللهم يا رب أعداءك أعداء الدين كل مريض يسمعنا الآن ويرانا من قريب أو بعيد لا يعلم بحاله إلا أنت ولا يرى ضره إلا أنت وليس بيده شفاؤه إلا أنت يا رب العالمين اللهم عجل بشفاء مرضانا ومرضى المسلمين عجل بدواء مرضانا ومرضى المسلمين اللهم صب صبائب رحمتك وشفائك وعلاجك ودوائك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا دائم الفضل يا مجيب دعوة المضطر اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا يا رب العالمين أنزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب ترفع بها البلاء تنزل معها رحمتك وتشفي بها الأدواء شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي داء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما آمين آمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله نعم الوكيل وربنا نعم المولى ونعم النصير أسأل الله العظيم رب العرش العظيم والجاه العظيم والملك العظيم والسلطان العظيم أن يشفيك شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي داء ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقل رب ازدني علما اللهم يا فهم سلما فهمنا ويا معلم داود علمنا رب ما كان صوب فمك وحدك ما كان خطأ أو سهو أو زل نسيان في طريقة القراءة وانطق الكلام فمن نفس من الشيطان الله رسول من البراء الله أعلى وأعلم والحمد لله رب العالمين ممكن معايا أول مرة توصل لهذه الحالة زين نعمة القادم أدهى وأمر إن شاء الله تبارك وتعالى كانت في البداية كتقول أنها مريضة ولربما المحيط ما كانش مصدق ولا تسرع ولا تتحرك وها قد صرعت الحمد لله بعد التعب والسنين ديال المرض وكما وفق الله سبحانه وتعالى وجلت الحقيقة ديال المرض غادي الله سبحانه وتعالى يوفق وتشفى الله على كل شيء قدير هي مسألة وقت وصبر ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين أمين والحمد لله رب العالمين الإنسان لا يأس يوما بعد يوم يأتي الفرج الإنسان يأخذ بالأسباب يتوكل على رب الأسباب ويكثر من الأسباب ويتوكل على الله ويحسن التوكل على الله ويحسن الظن بالله ويعلق الأمل دياله كله بالله عز وجل ولا بد من الفرج ولو بعد حين مهما طال الزمن يأتي الفرج أكي معايا مزيانة أجي قلسي هنا بسرعة
الذي وقع اليوم سبق الوقع بهذا الشكل؟ أول مرة. مزيان يعني سبق عمرها تكلمت بهذا الأسلوب هذا تجلات وتوضحت الصورة بحال هكا. لكن كيسعد العاشق هذا النهار كان كيسعد غير العاشق. يعني عمر وصلتي لهذه الحالة مزيان اللي راه جاي غادي يكون أشد إن شاء الله. طلب الله تعالى يعجب الشفاء ديالك إنه على كل شيء قدير. عندي معك موعد غدا إن شاء الله في الجماعية.